صرت احس بروحي استو، غصب الكل جو ناحيتي، وانا كالعادة استقبل اضعاف اكثر من قابليتي. مقبرة وما رجحت، كلكم في ذمة اموات، ما صرت ضحية لحد وكل من جالي صار ضحيتي. اعتبرني جاك لافيت، هذه الساحة ليك البيت، يوم تعمل لحالك منصب قل توقيعي هذا زين. هذه صلاحيتي، انا هون ال boss بكيفي، اتحكم بالكل وكلكم تمشوا تحتي تحت الكيف. فانت كيف تطلب beef؟ كيف احوالك؟ انت زين؟ كانك ناسي فرق الشهرة والبين وبينك كم بين. كم ولا حتى يوصل الى مكاني سنة ضوئية، انا ربية اولوية، مو سهل انك تحتك فيا. ذني فيا قدرة امحي اشكالك بس من سكوت، ما يخلص زماني، مالي وقت محدد كالروبوت. لي قدرة لك اشوت زي ما شتك من زمان، كل ما توسع في الوقت يتوسع لي في مكان شد. لو بزيد عياري ما راح لاقي منهم حد، لذلك بتشوفني ما بلعب معاهم جد. خايف ما بقى حد منهم، انا معاه ما نلعب، بتونس بستعرض قاضي وقتي ثم افكر واتعب. لو بزيد عياري ما راح لاقي منهم حد، لذلك بتشوفني ما بلعب معاهم جد. خايف ما بقى حد منهم، انا معاه ما نلعب، بتونس بستعرض قاضي وقتي ثم افكر واتعب. بالرغم من ذلك بغلب وقت الرابر ينذكر، لكن للاسف مو شايف من خصومي في ذكر، في لسان اسمه ينذكر. كان والدعم لعبرة لكنه موت ال beef يوم دخل اطفال الشهرة. كي ما حشرة جاني واستعان برا الدول غالبهم، ليهم ذكرى معايا نحسة ومعلم عليهم كلهم. انا لساتي لهم.